وزير الداخلية برونو روتايو، كاع راكم تعرفوه رسميا، اللي كان باغي ينحي circulaire Valls وينحي عاود les accords franco-algériens. رسميا le président ماكرون عطاه OQTF وما غاديش يولي ال gouvernement. تبعني حتى la fin، تدي الرسمي مع عند سامي باش نقول لك واش صرا اليوم وغدوه ان شاء الله واش غادي يوقع تانيك في فرنسا. كيما على بالكم، ملي سرحوهم هادو وجماعته رانا بلا وزير اول، لا وزير داخلية، لا والو. الحاجة اللي تفرح، الحمد لله يا رب، هذا out. الرئيس ماكرون كان في زيارة رسمية la Pologne، واليوم نقص من la durée تاع la visite نتاعه. normalement يروح حتى الغدوه، روح اليوم le soir باش يعين وزير اول جديد والحكومة جديده. normalement c'était اليوم، بصح مازال الحية دايرة هاك. غادي نقول لكم زوج اسماوات اللي واحد فيهم غدوه ان شاء الله الصباح غادي يعلنوا عليه وزير الاول. هادشي مهم بزاف بزاف، تفكروا، il faut savoir qu'est-ce qui se passe autour de nous و le contexte politique. غادي اللي يجي، الا كان من la droite ولا من la gauche ولا من ال centre، هو اللي يحدد la politique تاع l'immigration، شكون يسرحوه وشكون يسقدوه. وهذه هي، تبع مليح. bon، كيما قلنا هذا حميد سرحه، الحمد لله يا ربي. بقى لنا دروك هذا فرانسوا بايو اللي قلت لكم شحال من خطره كان ministre de l'éducation nationale واحد الوقت، وهو من المودام centriste، ما هو لا من la droite من la gauche. هذا على كل حال ماشي معادي للمسلمين، ولكن على حسب التحليلات نتاعي اغلب الظن غادي يكون هذا هو الوزير الاول الجديد. هذا سموه برنار كازنوف، c'est un avocat de formation. Il a occupé plusieurs postes، كان député، il a été élu plusieurs fois، كان وزير plusieurs fois، وفي وقت فرانسوا هولاند تعين وزير الداخلية، ومن بعد موراها طلع وزير الأول. هذا il a été toujours مع le parti socialiste، le PS، وهو من les sociaux-démocrates، وهذا ما يخوفش بزاف. franchement la meilleure option c'est هادي، وانا اللي على حسب التحليل نتاعي ان شاء الله يكون هذا، parce que هذا قاد يدير اجماع، يعني ما يديرولهش motion de censure كيما الاخرين، كاع يتفاهموا عليه parce que جاي معتدل وماشي عدائي بزاف للعرب و l'immigration. و normalement هذا هو الاقرب باش يساعد l'immigration، parce que كان في ال gouvernement تاع مانويل فالس اللي خرج ال circulaire فالس. انا شخصيا نتمنى يكون هو. bon، j'espère ان شاء الله خير. غدوه الصباح كي يعينوا الوزير الاول غادي نكون avec les premiers اللي نعلمكم ان شاء الله بالخبر. كونوا في المتابعه، كاع تريقلوا باذن الله، الله يجيب الخير.